السلام عليكم. جيتوا لمدينة الحسيمه وما عرفتوا شنو ديروا فيها؟ جبت لكم احسن activité تقدروا ديروها في هذه المدينه. حنا كنتواجدوا في مارينا ديال الحسيمه، لقينا agence ديال السفريات بال bateau، نكتشفوا واحد الجزيره. وبهذه الكلمات المتقاطعه غادي تبدا الرحلة ديالنا. تعقلوا على تمازيغ السوسي. مرحبا بكم على bateau كالا ايريس. قلع البابور قلع، رحنا غاديين. الرحلة في ال bateau دايرة 150 درهم ال personne، فيها ساعة ونص. الرحلة كتبدا من port الحسيمه باتجاه شاطئ الصفيحات، هاد الشاطئ اللي غادي نلقاو فيه واحد الجزيرة مستعمرة من طرف الاسبان. الرحلة ديالنا غادي تكون عامرة بالنشاط والضحك والسرور. Just one time. كانت هذه الجزيرة المحتلة اللي كتسمى جزيرة النكور، وفين ما يبان لكم براد ديال اتاي عرفوا باللي الرحلة قربت تسالي. ايوا سيادنا، كي جاتكم الرحلة؟ خليو لي commentaire اسفل الفيديو وتبارك الله عليكم.